Lesson number 10. The Sukun and Jazm. Instructions. Have students memorize the name and shape of Jazm and also answer these questions. What is Jazm? What the letter with a Jazm called? How many times that letter is read or pronounced? Have students distinguish between similarly pronounced letters, like ها سين صاد ذال ذا ظا أب همزة با زبر أب إب همزة با زير إب أب همزة با پیش أب أت همزة تا زبر أت إت همزة تا زير إت أت همزة تا پیش أت أس همزة سا زبر أس إس همزة سا زير إس أس همزة سا پیش أس أج همزة جيم زبر أج إج همزة جيم زير إج أج همزة جيم پیش أج أح همزة حا زبر أح إح همزة حا زير إح أح همزة حا پیش أح أخ همزة خا زبر أخ إخ همزة خا زير إخ أخ همزة خا پیش أخ أد همزة دال زبر أد إد همزة دال زير إد أد همزة دال پیش أد أز همزة دال زبر أز إذ همزة دال زير إذ أذ همزة دال پیش أذ أض همزة را زبر أض إر همزة را زير إر أر همزة را پیش أر أز همزة ذا زبر أز إذ همزة ذا زير إذ أز همزة ذا پیش أز أس همزة سين زبر أس إس همزة سين زير إس أس همزة سين پیش أس أش همزة شين زبر أش إش همزة شين زير إش أش همزة شين پیش أش أص همزة صاد زبر أص إص همزة صاد زير إص أص همزة صاد پیش أص أو همزة ضاد زبر أو إض همزة ضاد زير إض أض همزة ضاد پیش أض أط همزة طا زبر أط إط همزة طا زير إط أط همزة طا پیش أط أض همزة ضا زبر أض إض همزة ضا زير إض أض همزة ضا پیش أض